السلام عليكم الاخوان. كما كتسمعوا هاد البيت هادي نعس فيها واحد السيد تيشخر ما خلانيش نعس، وغادي نطبق عليه الحكمه اللي قلت لكم ديال الصندله. هنا كاينين جوج ديال الناس ناعسين دابا، ما عرفتش الا هو فيهم اللي تيشخر، ولكن ردوا معايا البال الاخوان. مني يعني نخرج ولا مني ندير هذيك اللعيبه ولا هذيك الحكمه للصندله ديال هذاك اللي تيشخر بالضبط، راه غادي تسمعوه غادي يسكت. غادي نبداو بهادي. كما كتعرفوا كناخذوا الصندله ديالو تنقلبوها، غادي نقلبوا هادي كما كتشوفوا الاخوان بحال هكا بحال هكا. اذا مازال ما سكتش، اذا غادي يكون 100%. هذا بسم الله بسم الله غادي نقلبوها. اي واحد تيصدعوا شي واحد الاخوان في النعاس ما كيخليهش ينعس، دير ليه الطريقه هذه ولا بارطاجي ليه لا فيديو، لان هذه طريقه يعني مضمونه 200%. كما شفتوا قلبنا هذه باقي ما سكتش السيد اللي تيشخر. اذا مول هاد الصندانه هو اللي تيشخر بالضبط لداخل. بسم الله. انتم غادي نقلبوا الاولى، غادي نقلبوا الثانيه. بسم الله بسم الله. صافي ها هو سكت. كما كتعرفوا الاخوان الطريقه يعني مجربه في البلاصه غادي يسكت في البلاصه، وكنتحدى اي واحد يجرب هذه الطريقه هذه وما يسكتش ذاك الشخص اللي تيشخر في البيت. سالينا هذه الطريقه واعره جدا.